السلام عليكم. اسلام سلام. اروى سلام. مرت مراد سلام. مرام سلام. فايزة سلام. بون راه كاين جديد غادي نبداو. بسم الله. ندى سلام. اسو سلام. بون نبدا لكم بهاد البول دار 50000. عندنا هاد لاغوب دارت 70,000 هكا. هايلا فيها غير يمكن رشا ما يستبان الغاية. فيها حتى لاج 16 ans je pense ولا 14 ans normalement 14 ans. فوالا فيها جيوبة هنايا هكا. هادي دارت 70,000 70. فيها من 8 ans 10 ans حتى ل 14 ans. بعد نحط لكم اللاج تاعها في لاباج نيشان. يا 14 يا حتى ل 16. ايوب سلام. وليد سلام. عندنا تاني بالغينا دارت 70,000 70 اسبانيول. فيها الفام دوك نوريكم. هادي انفون فيها هاك لي بوينتور صغار يجو هكا بلاستيك. هادي دارت 70,000. فوالا فيها الدوري والارجون. فيها من 21 حتى ل 36 دارت 70,000 بالغين اسبانيول. وعندنا هادي بوغ فام فيها لي بونتور من 36 حتى ل 40. فيها الغرونا والبلو نوي والنوار دارت 70,000. لي دو بالغين هادو 70,000 موكاسا اون. ها ولا دخل موكاسا اسبانيول. فوالا شوفوا كي شباب. دار 100,000 100 دينار. فيه لي بوينتور من 39 حتى ل 45. فيه هاد الموديل. فيه هذا دا والكوير. فيه هذا بلو نوي هكا. وفيه غرونا يتبدلوا لي موديل تاعه هكا. فيه غرونا جو بونس النوار تاني بدا. ها ولا هذا دار 1000 دينار 100,000 موكاسا اسبانيول 100,000. مساء النور هبه سلام. عندنا شرا هو البهذا راني روطار. وردة البيضاء لا ماكش روطار مازال. حنا ديجا مازال لي زارتيك تاع العيد ان شاء الله واحد 10 جور 15 جور ان شاء الله باذن الله غادي يكونوا كاينين. اللي راهم يقارعونا ويرسلونا لي ميساج ويعيطوا ويسقسوا لي غوب ولي زونسوم تاع غارسون. كاين حاجه شابه ان شاء الله راهي تقارح فيكم واحد الكانجو ماكسيموم ان شاء الله وتوصلنا نحطوها لكم. عندنا لي غوب هادو شابين شوفوا كي دايرين. هادو فيهم من 6 حتى ل 16 حتى لاج 16 يعني كبرنا لكم لي طاي. فوالا كنت نتاعها كليماتيزور في الصيف علامه. ها ولا فيه غرونا ما شاء الله كلشي توب. الاء يسلمك حبيبه. في الغرونا وفي البلو نوي فوالا وفي الغوز. فوالا غوز شابه جايه معمره. هذه دارت 120,000 120. ها ولا لي كولور تاعها فيها بزاف لي كولور. فيها 6 تاع لي كولور. فيها الغوز فوشيا والغري والغوز كلير والبلو نوي وغرونا والصومون. فيها من 6 سنين حتى ل 16 عام حتى ل 16. عندنا لي بونطالون هنا مخلطين جايين فيهم داروا 100,000. فيهم بزاف لي موديل. فيهم غارسون وفيهم فيات. فيهم هكا هكا. فيهم بزاف لي موديل. فيهم الكلير الفونسي غري داروا 100,000 هنايا. عندنا مايو ها ولا اوريجينال اسبانيول. هذا كملت
حلي تشوف لي موديل. حل معايا لي موديل. فيه دو بياس هكا داير 50000. هذا فيه لي طاي مخلطين، فيه من الصغار حتى الكبار لي طاي مخلطين فيه. ها ولا هكا زيد شوف هكا كاين هكا. هذا داير 50000 ميني لا سيرين. شوفوا الشباب حلا طرطق الساش كاين هكا. فوالا هادو داروا 50000. زيد وري هكا خفيف حبات. هذا مايو اوريجينال شباب بزاف. هذا فوالا 50000. شوفين ها ولا تاع لا سيرون تاني هكا فيه لي كولور يتبدلوا. فوالا الزا فيه ثاني باردي. فيه بزاف لي موديل. فيه تاع ميني هايلا. فيه بزاف لي موديل. هذا اوريجينال داير 50000. عندنا هنايا ميت شابه بزاف داير 70000. فيها بلو نوي وفيها الغوز فوشيا. هذه جات شابه مع لي غوب هادو تاع الجين. هاد لا غوب تاع 70. هذه جات شابه ليميت شكل يداو في الغوز معاها في البلو نوي غوز فوشيا. جات معاها شابه بزاف. فوالا هذه فيها لي بوينتور من 21 حتى ل 36 دايرت 70000. فيها النوار ها ولا النوار تاعها. على تجي بابيون هكا. اوكي في الغوز كلير. هذه دارت 70000. لاغوب تاع إلزا مازالها متوفره. اروى دوك نوري لك الموديل تاع لاغوب تاع إلزا اللي راه ديسپونيبل. فوالا هذه 70000. لي بوينتور قلت لكم من 21 حتى ل 36 70. كاين هكا بوغ فام كيما اللي لابستها هذه. فيها من 38 حتى ل 40 ولا 41. فيها هكا البلون كيما هذه اسبانيول شابه جايه اورتوبيديك. لبستها علامه انا ديجا تنمونوكفو بزاف ديت منها. البلو نوي فيها النوار دايرت 100000. هذه راهي سولد ماشي بري تاعها ماشي خساره فيكم. راهي سولد 100000. فوالا كاين نوار والبلون والبيج. فيها 3 كولور. بون مادام شريناها افير سولد نبيعوها لكم ببخي شباب 100000 خير ملي تشروها ب 600000. عندنا موديل ايطالي هذا راه محلينه سيمون. فيه هكا داير 150. لي بوينتور تاعها فيه من 25 حتى 37 حتى 37. لا لي بوينتور صغار من 25 جو بونس 25 من 25 حتى ل 37. فيه هكا شباب. هذا تاعيد علامه طري توجور اسبانيول. هذا اريفاج هذا كاع اسبانيول. فيها هكا وفيها بالغوز. تعجبك هذه خمس عليك. يسلمك حبيبه كلشي شباب يسلمك. فوالا ها ولا في الغوز. هذه دارت 150. هذه بوغ فام دارت 100000. عندنا هذه 140. لي بوينتور تاعها هذه دخلت ديجا صغيره تاعها دخلت الكبيره فيها حتى من 30 نورمالمون 35. واه فيها 35 دونك من 30 ل 35. من 30 ل 35 هذه دارت 140. فيها كولا واحده هذه هاك نايك. اختي كاين جمله ابو يوسف. لا ما كانش جمله. اروح تشوف حلي هادو. كاين ثاني هادو وري لي تشوف.
كاين هذه دارت 90,000 90 لي بوانتور حتى 31 من 31 حتى ل 36. شابه هذه تاع عيد فيها الغوز 90,000 هذه 90,000. فوالا شوفوا كي دايره. فوالا فيها البلون. وعندنا موديل ثاني واحد اخر 25 30. عندنا هذه ثاني هكا فيها النور شابه هذه كيما لوريجينال. فوالا هذه دارت 70,000 شابه وطريه. هذه 70. هذه شحال فيها لي بوانتور؟ 25 30. من 25 ل 30. هذه فيها النوار فيها البلون كي شابه. فوالا البلون هذوك غير راهم مكرشين هكا من كانوا في الكراطين. والغوز هذه من 25 حتى ل 30 فيها الغوز والبلون والنوار دارت 70,000 هذه. وهذه 90,000. هذه من 31 ل 36 من 31 ل 36. وين المحل؟ رانا في ليزاشالام بين الرومبو تاع المرشد والرومبو تاع ليزاشالام طريق ال11 و 51. سي بون وريتها هذيك. عندنا لي موكاسا ها معلا راه دخل لي بونتير. حليت تشوف كاين واحد الباج لا كولور باج دخلت في لي بونتير صغار كاين. هذا دار 100,000 فيه من 25 حتى ل 36. اللي حوسوا عليه راه عاود دخل النوار والباج مارون بلوتو وكاين بلو نوي وراه بلو نوي. وها ولا الباج فيه من 25 ل 30. هذا اللي حوستوا عليه هو زاد دخل لي بوانتور صغار 100,000 ميدينا اسبانيول. هذا موكاسان شوفوا كي داير. ها ولا البلو نوي تاعه. اي لافير راهي هنايا. فوالا هادو 100,000. لادريس ادم رانا في ليزاشالام بين الرومبو تاع المرشد والرومبو تاع ليزاشالام طريق ال11 و 51. راكو في المرشد شغل راكو رايحين للرومبو تاع ليزاشالام وين يفوت ال11 و 51. وين كاين الشوروم تاع الوطا راهي على الطريق رانا غير تما حداهم. بات اللي كانوا اوملوجين هادو جو بونس راكي على هادو باسكو عاود دخلوا. هذه قلت لكم دارت 120,000 فيها من 6 حتى ل 16. عندنا هاد لونسامبل ها فوالا بالشورت تاعه دار 120,000 فيه لي طاي من 2 حتى ل 8. شوفوا كي شبه. هذا بور دوزيام جور تاع عيد ولا كي يقلعوا قشهم. ها فوالا هكا جاي معمر. فيه الغري فيه الغوز كلير وفيه الغوز فوشيا وفيه الغوج ها فوالا. هذا دار 120,000 ثاني 120. تاع الزا اللي قالوا لي راه كاين هذه دارت 55,000 هي وتاع ميني اللي حوسوا على ميني ولا دارت 55,000 هي وميني الزا وميني. سي بون نورمالمون ما نسيت والو ولا نسيت حاجه تعاود نولي لكم. سي بون هادو راني وريتهم لكم. داروا 70 لي بالغين بوغ فام و انفون. المايو هذا اوريجينال اللي وريته لكم دار 50,000. اي هاد الاديداس دارت 70,000 لي بوانتور فيها من 25 حتى ل 36. كاين هكا بالجون. اروح حلي تشوف هادو. حلي البلو هادي دارت 70,000 هكا. زيدوا لي البلو. كاين هكا بلو وكاين بالغري. هادو داروا 70. عطيني تشوف هذا الموديل. هذا الموديل ثاني هذا فيه من 25 ل 30. ها فيه غير كولا واحده هنا. اي زيد وري لي هذيك لا كولا. سي فري فيه زوج فيه بلو نوي فيه هكا غري. هذا داروا 70 الكارسون. هادو شابين بزاف هادو خفاف عالمهم. وهادو تاع الشيلات ثاني داروا 70. لي زونسامبل لي شوميز 70. عندنا لي بول 40,000 راهم في السله. عندنا اونسامبل تاع سبور في 6 8 10. ها ولا دار 50,000. نوريكم غير الشورت هكا خفيف بوغ لي غارسون باش يلعبوا البوله. فوالا فيه هكا بلو نوي وروج. هذا دار 50,000. هذه دارت 100,000.
فوالا. هاي لا هادي والله ما على بالي لي طاي تاعها فيها 140 135 104. هادي من 4 حتى ل 10 شابه. هادي اسبانيول. فوالا. كاين لي شورت مايورال تانيك لا مارك مايورال تاع الاسبان دار 70. واش محل مغازا اوكي في لي زاشالام في وهران في لي زاشالام بين رومبا تاع المرشد ورومبا تاع لي زاشالام. كاين لي بونطالون غارسون ثاني حتى ل 14 عندنا لي بونطالون 100000 110 120000. هادي لاديداس دارت 130000. لي ساك فام كاين هادو داروا 65 هكا الجلالي فوقع هكا داروا 65 مارون روز فيه بزاف لي كولا داروا 65. عندنا هاد لي ساك راهم دخلوا الموديلات جدد في لي ساك داروا 100000 لي ساك. فوالا 100000 هكا برادا. فوالا كاين هادو 100000 لي ساك كاع 100000 هكا. كاين هذا هكا موديل ها ولا تاني في الغوتشي ها ولا 100000 هادو كاع 1000 دينار. وهذه ثاني عاود دخلت هذه هكا شحال 50000. هذه فيها تاع تور دو طاي وتولي هكا فاكتور ساك فاكتور تلتبس على دو فوا 50000 هذيك دارت. بون لي ما يعرفوش الحانوت غادي نوري لكم المحل على برا. لي بارفان راهي كاينه في البلون في النوار لي موديل تاعها شابين بزاف دارت 25000. نوري لكم المحل من برا. وين المحل؟ رانا في لي زاشالام محل في وهران في لي زاشالام بين الرومبا تاع المرشد والرومبا تاع لي زاشالام. شوفوا نوري لكم المحل ها ولا اوكي. اللي ما عرفش وين ولا يعيطنا غير في النيميرو هذا ها ولا النيميرو 0556 79 40 74. هذا النيميرو عيطوا فيه كاش حاجه ولا نورو لكم طريق. هذه رومبا تاع لي زاشالام وراكو طالعين شغلكم رايحين للمرشد. هذا رومبا تاع المرشد. هذه شوروم تاع الوطن الاولى كي تجو حداها. فوالا رحنا حدا ما بالفردوس ها ولا الحانوت. مرحبا بكم. نحلو من 9:30 حتى ل6 تاع الحشيه. ما تنسوش لي بافيت تاعكم. اي السلام عليكم وليله سعيده.